حالة لامرأة يبكي لها الصخر، تركها ابنها جالسة لوحدها تكمل ما تبقى من عمرها في دار المسنين. ما سرها تلك العجوز الجالسة؟ الله يغضب إن رآها عابسة. الحزن مرسوم على أوصافها، والصبر يبدو في العيون الناعسة. تبدو سنين العمر أنهت حالها، والطفل حين اشتد باتت يائسة. قوى جناحك وهل ما فكرت بي، رحت وعيوني ظلت تنطر الجيء. 9 أشهر عشت بيك بطلع الروح، وانت جروح 9 العيشت بيه. الله. كنت اسعد انسانه بعرسي، وتمنيت يصير وليد عنده اقعد فيه. قلت باكر يخضر زرع وافرح بيه، هوى يصير ويمر لوشح على الريع. ملك عيشته من كان الشعير بروح، بقحط يوسف واكل الخبزة مشوية. الله. خليت العواجر تضحك على الحال، واللي تريد ابن بطلة رادت بنيه. ولك خليتنا نتحسر علي حجون، من نسمع فلان اصبحت حجية. الله. من جاسك مرض كان العلاج بروح، يا يمه وما غلط بيعه التركية. اسهرت لك وتعبيت وانتظر المجازاه، اجا دورك وتاليها قطعت بيه. لو شي صان قصن وشين من القاع، بس وداعتك يمانا برحيه. ثقلت خبزتي عليك وحليبك ذاك، شمكل في التكان الخبزة ومية. ندري الكتل للكتال ينطي فلوس، بس ذيك تلمه. ندري الكتل للكتال ينطي فلوس، بس ذيك تلمه شنط من دي. ادور لك عذر للناس لو سألوك، اذا قالوا لك امك وين ما هي، قلت بلكت حلم والحلم مو هالطول. رد ترجع وما عانني رجلي، قصر شوف وحلم فص عيني يا رباي. الك سلمت امر اليوم يا رباي، لو اني بكلب شا غزرت يا رباي. هم باكر يرد رباي لي، باكر هم يرد رباي لي. صح لسانك، صح لسانك. رسالة جميلة جميلة جدا.